باش نجم تظهر ال texte وراك كيف ما هكا في اقل من دقيقة في برنامج DaVinci Resolve. باهي، هنا عندنا الكليب تاع السيد هذا، باش نحاولوا نظهروا ال texte وراه من هنا، معناتها هو اللي هنا نحاولوا نظهروا ال texte وراه من هنا. اول حاجة نجم نعملوها اللي هي احنا نعملوا كليب اخر، معناتها بال Alt وبعد تشد بال souris وتطلع لفوق. بعد ما عملنا كليب اخر نمشيو لهنا لل color page، نجيو لهنا فما حاجة اسمها ال magic mask اللي هي تلقاها لهنا في ال partie هذه. ننزلو لهنا وانت تو déjà في ال magic mask، تحاول تكليكي كيما هكا اللي هي بالازرق، تحاول تكليكي السيد هذايا هيك. اذا كنت تحب تشوف معناتها انت شنو كليكيت بالضبط، فما لهنا هذه تنزل عليها يوريك انت شنو كليكيت بالضبط لهنا. فباش يكون احسن من ال mask تقول له pattern من هنا يبدا هو يتراكي في الكليب، لازم تنزل على هذه باش يتراكي القدام والتالي. بعد ما عملنا ال mask متاعنا بال right click على ال souris ونجيو لهنا ونقولوا له add alpha output، نشدو هذه ونحطها لنا شو وقتها يولي فما ميديا ينجم يقراها. بعد كده نشد ال texte نحطوه لهنا، ال texte نتاعنا اللي هو DaVinci Resolve، ونجمو نكبرو فيه قد ما نحبو، حاجة كيما هكا. نجمو زادا نطلعوه ولهنا مبروك عليك ولا عندك ال texte ورا ال subject نتاعك، غادي مش تنجم حتى تعمل tracking برشا حاجات.